السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي هنقارن بين لعبتين من أحسن ألعاب الباتل رويال، وهنعرض أجزاء للفيديوهات من اللعبة وأنتوا احكموا بنفسكم. واكتبوا لنا تحت في التعليقات إيه نوع اللعبة اللي بتفضلها، فري فاير ولا بابجي ولا ليجندز موبايل. يا ريت قبل بداية الفيديو ما تنساش لايك والاشتراك في القناة. ويلا بينا أسيبكم مع الفيديو. اكيد بعد ما شفتوا من الفيديو اقتنعتم ان فري فاير اسرع لعبه باتل رويال. يعني حاجه رهيبه كده. انت متخيل في سرعه الهيد شوت ورمي التلج والحركه؟ يعني انت مثلا واحد داخل عليك تديله وان شوت، يجي صاحبه من بعد يساعده، ترمي تلجه تلف من ورا التلجه تدي لصاحبه نفس الوان شوت. يعني بتحس بمتعه كده وانت بتلعب، حاجه عظمه. يعني فري فاير اسرع الصراحه من ببجي واسرع من ليجز موبايل 100,000 مره في الحركه وفي سرعه رمي التلج وفي سرعه الهيد شوت. دلوقتي خلينا نروح للمقارنة بين بداية اللعبة والتأثيرات في فري فاير وليجندز موبايل. Can come from anywhere. Make a name for yourself on the grandest stage in the Outlands. You'll have to prove you have what it takes. We have a trial for you. Let the games begin. Hands up! They'll never shoot through this. Sorry, did I confuse you? زي ما شفتوا محدش يقدر ينكر ان لعبة ليجندز من احسن العاب الباتل رويال اللي فيها تأثيرات وجرافيك عالي. وفري فاير تعتبر في المركز الثالث بعد ليجندز وبابجي في التأثيرات والجرافيك. وده اللي بيميز بابجي وليجندز عن فري فاير، التأثيرات بتاعتها جامدة الصراحة هي ولعبة بابجي. دلوقتي هنقارن بين الافضل في الاجهزة الضعيفة. كلنا عارفين ان فري فاير احسن لعبه تلعبها على الاجهزه الضعيفه، يعني بابجي وليجندز دي. ده اللي خلاني ما العبهاش، ان التليفون يعني بتاع الرامات ضعيفه وكده، فالتليفون مش مقاومها اصلا. وجربت العب ليجندز على تليفون رام 4 برضو فيها سن التهنيجه. فالافضل لعبه في الاجهزه الضعيفه عامه وفي اللاج وكده وفي كل حاجه هي فري فاير. وكمان ده حجم لعبة فري فاير 500 ميجا من على المتجر بس. اما لعبة ليجندز 3 جيجا. يعني انت مثلا تحديثات وكده، وفي التحديثات اللي جاية هتبقى 7 و8 و9 جيجا. يعني فري فاير 500 ميجا وصلت ل 3 جيجا. اما شوف بقى انت ليجندز بتنزلها بس 3 جيجا، فشوف هتوصل لكام.
والمقارنه من حيث سكنات الاسلحه، كلنا عارفين ان فري فاير بدات تنزل الاسلحه اللي هي بتتطور ديت، اللي هي في اخر اوقات تقريبا. والصراحه كلها سكنات جامده، وحتى السكنات اللي ما بتتطورش فيها اسلحه جامده للاي كي والام بي 40 والسكار وكل حاجه. في سكنات الاسلحه فري فاير اجمد من ابيكس 200 الف مره. فلو هتقارنوا بين فري فاير وابيكس، ففري فاير احسن من ابيكس 200 الف مره من حيث كل حاجه، ما عدا الجرافيك والتاثيرات بس. هي بس ابيكس ما فيهاش الا تاثيرات وجرافيك، اما هي لعبه حرب زي اي حرب، زي اي لعبه ممكن تنزلها بس. وبس كده وصلنا لنهايه الفيديو. بالنسبه لي انا فري فاير احسن من لعبه ابيكس ليجندز لاب. واكتب لنا تحت في التعليقات ايه اللعبه اللي انت بتلعبها وايه اللعبه اللي انت بتفضلها، ابيكس ليجندز لاب ولا بابجي ولا فري فاير. ويا ريت تدعمنا باللايك والاشتراك في القناه، لان بجد تعبت في الفيديو ده، بقالي يجي ساعه بعمل فيه. فيا ريت تعمل لايك واشتراك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل، وتكتب لنا رايك في التعليقات. ولو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه. وانا عارف ان في تعصبات كتير بين الناس اللي بتلعب فري فاير وبابجي وليجندز، بس انا بادئ اول حاجه في بابجي، بس لقيتها الصراحه عاديه يعني، ولعبت فري فاير. بالنسبه لي فري فاير احسن لعبه باتل رويال، ومن حيث يعني الاجهزه الضعيفه في كل حاجه. فاكتب لنا رايك في التعليقات، وما تنساش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس على الكل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.